الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهداه. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ثم أما بعد، حقيقة الأحداث التي تحدث في هذه الأيام والمتغيرات المتتابعة تستدعي من الإنسان أنه يتدبر ويتفكر فيها وينظر أكان نبينا صلى الله عليه وسلم ذكر لنا في ذلك شيء، لأن المخرج في كل فتنة تقع في أي زمن من الأزمان هو الرجوع إلى الكتاب والسنة، وليس معنى الرجوع إلى الكتاب والسنة هو معنى الرجوع إلى عموميات الألفاظ، وإنما نحن نحتاج إلى شيء يقول له العلماء فقه التحولات والمتغيرات. فقه المتحولات والمتغيرات، هذا الفقه هو علم يعتبر موؤود من قديم الزمان ليس من الآن. الصحابي الجليل أبو هريرة رضي الله عنه يقول: أوتيت من العلم وعاءين، أما أحدهما فقد بثثته، وأما الآخر فلو بثثته لذهبت سالفتي أو لقطع هذا البلعوم. المقصود من هذا أن هناك علمين: علم بالفقهيات والأحكام والعقائد، وعلم آخر الذي هو يخص القرار السياسي والنبوءات المستقبلية والشخصيات الميدانية الحاكمة وغيرها. هذا العلم من خاض فيه فعادة يتعرض إلى القتل أو السجن أو التطريد، وهو معنى قول أبو هريرة رضي الله عنه: لذهبت سالفتي. فهو علم قد وئد قديما، واستمر أيضا وأده بسبب التسييس في المراحل العلمية خاصة في زماننا، يعني في الجامعات وفي دور العلم والنشر وغيرها. دخلت بعض الفرق العالمية كالماسونية وغيرها، فحاولت أن تسيس هذا العلم وتسيره وفق منظومة معينة هي أصلا من بداية أمرها تجري على هذا التنظيم والترتيب من أجل أن تصل إلى هدف هي ترسمه، وهذا الهدف هو مخالف للهدف الذي قد رسمه الله عز وجل، وهو كمثل ما ذكر الشيخ خالد سابقا أن اليهود ذكر الله في التوراة: إني يا إبراهيم جعلت النبي الأخير من ابنك الذبيح البكر. هكذا ورد النص. هم أضافوا فقط بعضه كلمة إسحاق، إضافة بس كلمة واحدة، يحرفون الكلمة عن مواضع، حط كلمة إسحاق. لكن الذي بعده من الأجيال تتابع خلاص رسم في عقلها أنه لابد أن يكون هذا من أبناء إسحاق، فإذا خرج من أبناء إسماعيل لابد أن يكذب. فلما خرج الرسول صلى الله عليه وسلم فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، فلعنة الله على الكافرين. اليوم نحن أيضا في الحوادث التي تحصل في الأمة الإسلامية وفي مراحل التغييرات في الأمة أيضا تسلط اليهود بنفس ما تسلطوا على كتبهم، تسلطوا على كتبنا أيضا بعملية تسييس. ربما يكون هذا التسييس أيضا عن طريق أناس من الخونة في داخل الأمة يلبسون لباس الضأن من اللين على قلوب الذئاب. ربما تجد باللباس الأبيض والهيئة والعمامة والهذا، ولكن قلبه قلب ذئب تابع للتحريف وللماديات وللماليات إلى غير ذلك. هذا الذي حصل. نعود مرة أخرى، هذه مقدمة بسيطة في هذا العلم. فلهذا هذا الفقه تعرض للوعد، والفقه هذا نحتاجه بشدة في زمن انتقال المرحلة من مرحلة إلى مرحلة.